بسم الله، السلام عليكم. اليوم غادي نتكلموا على سيارة عامرة وسيارة خاوية ونعرفوا الفرق بيناتهم. فالعديد من الناس كيظنوا أنه سيارة عامرة هي أنها فيها الكليمة. إذا غير يشوف السيارة فيها الكليمة كتسمى بالنسبة ليه عامرة، وأنها توت اوبسيون. وإذا شاف السيارة ما فيهاش الكليمة راه خاوية. ونفس الشيء حتى بالنسبة للزجاج ديال السيارة، إذا شافو كهربائي فراه السيارة عامرة، وإذا لاحظ أنه الزجاج الأمامي راه كيطلع وينزل يدويا فراه السيارة خاوية. لكن واش غير هاد جوج لي زوبسيون هما العمورية ديال السيارة؟ طبعا لا. العمورية أو لي زوبسيون ديال السيارة راه كيختلفوا على حساب كل شركة وكل موديل وكل سنة. فكاينين السيارات اللي كانوا عامرين بلا كليمة، يعني إذا كانوا فيها غير واحد شوية لي زوبسيون بحال زجاج كهربائي وفيها لاسيستي فقط راه كتسمى عامرة على خوتها. إذا السيارة عامرة ولا خاوية مقارنة بختها نيس، يعني بختها في نفس الموديل، يعني كيوليو فيها غير دي فيرسيون، هذه مختلفة على هذه بشوية كتسمى هذه عامرة عليها. إذا العمورية كتشوف لي زوبسيون في ديك السيارة باش زايدة على اختها، لانه كتلقى شركه فيها دي زوبسيون كيتسماو هما العموريه، يعني كتكون السياره فيها دي زوبسيون تحت الطلب باش تكون هي عامره، بينما السياره اخرى كيكونوا فيها وهي خاويه، يعني تجي كتلقى ديك لوبسيون عادي عندهم بلا ما تطلبها بلا ما تزيد عليها فلوس بلا حتى حاجه. اذا باش بلا ما نطولوا، راه السيارات تيكونوا لي فيرسيون كيختلفوا في لي زوبسيون، يعني كتكون نفس السياره فيها دي فيرسيون، الفرق اللي بيناتهم هو لي زوبسيون. اذا غادي نشوفوا هاد السيارات الاخيرين ونشوفوا لي زوبسيون ديالهم باش نشوفوا كيفاش كنفرقوا بين لي فيرسيون، يعني نشوفوا هاد لي زوبسيون الاخرين ونشوفوا السياره اللي فيها بزاف لي زوبسيون راها عامره واللي فيها اقل راه خاويه. وكيف قلنا في نفس الموديل، يعني في نفس السياره كيكونوا بزاف لي فيرسيون، ما نقارنوش واحد الماركه مع ماركه اخرى. وهاد لي زوبسيون باش نعقلوا عليهم خاصنا نقسموهم لدي كاتيجوري. فمن بينهم كاينه الموتوريزاسيون، ومن بعد منها كاينه الحمايه والكونفور كذلك، والجماليه ديال السياره يعني ليستيتيك والاضافات. فالموتوريزاسيون راه باينه، اما الحمايه فراه كتضم الفرمله والنظام ديال بي اس والنظام المضاد للتزحلق والإيرباغ وحزام السلامه ومحدد السرعه ومؤخر السرعه والمؤشر ديال ضغط العجلات والإنارة الأوتوماتيكية والغلق الأبواب أوتوماتيكيا من الداخل ولونتي ديماراج ولونتي فول. وبزاف ديال لي زوبسيون كيف قلنا ممكن تكون عند شركة وشركة لا، وهاد لي زوبسيون فاش نجيو نقارنو لي فيرسيون ديال شي نوع كنلقاو القليل منهم في هادي والقليل زايد في الأخرى، واللي فيها هادو كاملين كتسمى عامرة. يعني هذا بالنسبة للنظام ديال الحماية. اما بالنسبه للكونفور فراه كنلقاو الراديو والكليمه والزجاج الكهربائي، وكذلك الوضعيات ديال تعديل الكرسي، وكذلك تعديل المقود، وكذلك الكراسي الخلفيه واش قابله للطي ولا لا، وفرامل اليد الكهربائيه، وبزاف ديال الحوايج اللي كيف قلنا كيختلفوا من شركه لاخرى، وكيختلف ما بين لي فيرسيون. كنلقاو شويه في هادي وشويه في هادي حتى تلقاو وحده عامره فيها هاد لي زوبسيون هادو كاملين. والجماليه ديال السياره كنشوفوا يعني داك الثوب اللي مغلف به الفران امان او لوفيد الفيتاس او الفولون او الكراسي، وكنشوفوا كذلك الزواق والالوان والشكل ديال ديك الشبكه ديال الكالندر والبوانيات واش كرومي ولا لا، وبزاف د الحوايج. يعني كل عام كيديروا واحد الالوان او واحد الزواقات اللي كيميزوا ما بين هاد الفيرسيون وهاد الفيرسيون. وكنلقاو الباكيت الجناب وكنلقاو الجوانط الومنيوم، يعني غير كتشوف السياره غير من خلال الشكل بعدا كتعرف اش من فيرسيون عاد باش كتشوف لي زوبسيون الاخرين. وبطبيعه الحال كيعطيوهم واحد الاسماء باش يميزوا بيناتهم، كتلقى هادي تراند، هادي تراند بليس، هادي تيتانيوم،
زيد وزيد، عاد باش كيكونوا واحد الاضافات بحال يعني ليكرون تاكتيل، جي بي اس، او بزاف ديال الحوايج. اذا فاش نبغيو نشوفوا العمريه شي سياره نمشيو للفيش تكنيك ديالها ونقراو دوك لي زوبسيون اللي معطيين للسياره ونقارنوا لي فيرسيون نشوفوا الفرق بيناتهم كل وحده باش زايده على الاخرى، وما نبقاوش نقولوا واش السياره فيها الكليمه اذا راه عامره. فهاد الكلمه هذه اللي تنهضروا عليها بزاف اذا كانت في واحد السياره كتسمى شي حاجه، فراه في سياره اخرى اذا ما كانتش اوتوماتيكيه او اذا ما كانتش بيزون فراه ماشي شي حاجه. وبزاف ديال المسائل الاخرى كيف قلنا بحال الارباك، كاينه السياره اللي كيكونوا فيها القدام بينما سياره اخرى تيكونوا بربعه الكراسه عندهم الارباك، عاد باش كتسمى ديك السياره عامره. اما السياره خاويه كيكونوا فيها غير جوج القدام. اذا ديما نقارنوا ديك السياره مع اختها فقط، لانه كتلقى واحد لوبسيون خرجتها شركه سنين هذه وشركه اخرى مازال لحد الان خصك حتى تطلب ديك لوبسيون او خصها تكون السياره عامره عاد باش تكون فيها. نتمنى تكون الفكره واضحه على لي زوبسيون ديال السياره باش نفهموا كيفاش انه السياره توبسيون وانه السياره كتكون خاويه. فالسياره خاويه يعني ما فيهاش، يعني ما يمكنش نقولوا انها ما فيهاش لي زوبسيون، انما كيكون فيها اقل عدد من لي زوبسيون في هذيك السنه اللي خرجوا داك الموديل. وكذلك نص عماره هذا كيكون بالنسبه اذا خرجت السياره غير 3 لي فيرسيون، يعني فيرسيون خاويه، فيرسيون فيها توبسيون، واحد الفيرسيون بيناتهم حطوا فيها شويه ديال دوك لي زوبسيون، يعني ما خرجوش 5 لي فيرسيون ولا 6 او خلاوها مفتوحه، يعني ها السياره خاويه ها عامره وها لي زوبسيون اللي كاين اذا بغيتي تزيدهم انت تحت الطلب، انما وجدوا لك وحده بيناتهم يعني كتسمى نص عماره. اذا الى فيديو مقبل ونشوفوا هذا الشيء بالتفصيل اكثر، حيث غادي ناخذوا واحد الشركه معينه وناخذوا لي فيرسيون ديال ماركه معينه ونقارنوهم، وغادي نلاحظوا الفرق بين لي زوبسيون ديال هاد لي فيرسيون هادو، وغادي نشوفوا السياره الخاويه فيهم ونص عماره والعامره ونقارنوا حتى الاثمنه كذلك. Вспоминаю детство, помню наше место. По 16 не знаю целоваться, ты взяла мою футболку. В этом нету то.